السلام عليكم ومرحبا بكم معايا في القناه، قناة ام زكريا للمبتدئات. نتمنى ان شاء الله تكونوا كلكم بخير وفي صحة جيدة وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو، فيديو جديد ونهار جديد غادي نحضروا فيه ان شاء الله plat ديال الرجيم او لاصحاب الحمية هكا، باش تكونوا هكا عندكم فكرة. الناس اللي كيديروا الحمية ما يبقاوش هكا تالفين، يدخلوا الفيديوهات ويلقاو الحلول موجودة. هنايا هذا ال plat ديالنا غادي نحضروه ان شاء الله بالفواكه الطازجه والخضار اللي هي خضرة البنات كيف ما كتلاحظوا معايا، المفيدة والفائدة ديالها لا تعد ولا تحصى. نمشيو ان شاء الله باش نشوفوا المكونات والطريقة ديال التحضير ديال هاد السلطة اللي كتجي من اروع ما يكون. عندي هنا ال plat ديالي اللي غادي نحضر فيه السلطة، وهذا هما الخضار والفواكه ديالنا اللي غادي نحضروا بهم السلطة ديالنا ديال نهار اليوم. هنا عندي الخس اللي غسلته في الماء والخل مزيان البنات حتى كيتصل مزيان، قطعته هكا على هذا الشكل. غادي ناخذ حبه ديال الطماطم قطعتها على هذا الشكل البنات اللي كتشوفوا معايا، شكل طويل بالزريعه ديالها وبالقشره ديالها كذلك. غادي نديروا الخضر حتى بعدياتهم. عندي هنا خياره اللي حيدت الكثير ديالها في القشرة وقطعتها هكا دوائر، وغادي ندوروا البلا ديالنا باش غادي نحطوا هنايا الكرموس. عندي جوج حبات كحلين وجوج حبات خضرين، قطعتهم على هذا الشكل البنات باش يجيونا هكا ساهلين في الاكل. عندي حبه ديال البرتقال اللي قطعتها على هذا الشكل بالقشره ديالها البنات، وغادي نحطوها حتى هي نستفوها كيف ما كتشوفوا معايا. غادي ناخذ شوية ديال العنب موسكا ابيض او الاخضر كيف ما كنقولوا، وهنا شوية ديال العنب كحل. وغادي نكملوا ال plat ديالنا البنات بالبروتين ديالنا، جوج حبات ديال البيض مسلوقين، وكنزينوا بهم الطبق ديالنا اولا ال plat ديالنا. وفي نفس الوقت راحنا عندنا البروتين ديالنا اللي كيغذي لينا هاد السلطة وكيقويها كذلك. plat ديالنا غادي نديروا ليه الفينيغريت. بالنسبة للخضر غادي ناخذ شوية الملح والبزار فقط البنات، كنخلطوهم بشوية ديال الخل، ما كنديروش الزيت بتاتا، وكنخلطوهم مزيان. غادي ندوروا عندنا الخضر وغادي نسقيوهم بهاد الفينيغريت ديال الملح والبزار والخل، ما فيهاش الزيت البنات. صافي هنايا كنسقيو هاد الخضيره ديالنا، الخس، طماطم، هاد السلطة البنات رائعة وكتجي لذيذة بزاف مشبعة بالنسبة للناس اللي دايرين الحمية او لا نقص في الوزن. صافي هنايا بعد ما سقينا السلطة ديالنا الخيار مطيشه والخس بهاد فينيغريت، غادي نجيبو البلاطو ديالنا اللي غادي نحطو فيه ال plat ديالنا اللي كيجي على هاد الشكل البنات كيشهي. وغادي نكملوا ال plat ديالنا بدانون مسوس والماء البنات اللي ضروري، المعلقة والفرشيطه اللي غادي ناكلو بها. على هاد الشكل البنات كيجي ال plat ديالنا كامل مكمول، كله فيتامينات، كالسيوم، كل شيء فيها البنات اللي كتحتاج الذات ديالنا كنلقاوه في هاد السلطة اللي هي مزيج ما بين الفواكه الطازجه والخضر كذلك الطازجه، كيجيو رائعين، كيجي مزيج ما بيناتهم من داك الشرفيع البنات. كنسبقوا الخضيره ديالنا كناكلوها هي الاولى، وعاد كنتبعوا ليها ال dessert وكنوضوا بسلام. حتى لهنا الى عجبكم الفيديو خليوا لي like واشتراك في القناة. شكرا لكم، حتى الفيديو القادم ان شاء الله نتلاقاو على خير. كنخلي لكم الصحة والهنا، السلام عليكم وبالصحه والراحة.